ماما الشكل 10 هادي وبقى ما طيبتي والو. عندي ما يطيب بعدا وما طيبتش، راه ما خلى ليا والو. كيفاش ما خلالك والو؟ وشنو انا نبقى بالجوع؟ ايوا سير عند موحى قول له يعطيك واحد درهم اتاي ودرهم سكر. شنو درهم اتاي ودرهم سكر؟ على ماني انا باغي ندير العسولي. ايوا صبر اخويا يدخل باباك، انا مالي. لا ما مالك والو، الصراحة ما مالك والو، انت بحال ما فيك لا جوع لا والو. حيت انا صايمه اصلا. صايمه؟ كيفاش نتوما تصومونا معاكم ولا شنو؟ حولك ساكته وما باغي تقولي لي والو. دابا انا ما غناكلش ياك؟ راه قلت لك تيدخل باباك وقولها لي، سير غبر عليا من هنا. واخا. جاي مصدعني انا بحال انا اللي كنصرف عليه. صراحة ما كنتش كنصحاب هاد الصيام مفيد للصحة ومفيد للجيب. كون عبقى الصيام ديما نبقاو صايمين صايمين وما نخسرو ما والو، مالنا حتى العشية واحد درهم ديال البلبوله نديروها واحد الحسيب وصغيره، ايوا حنا فاعلين تاركين جوج خبيزات فايتيننا ليه، وحنا فاطرين، ايوا الغد نعاودو نصومو. كنا نبقاو هاد الايامات البيض ديما، او نصومو الخميس نصومو الاثنين، نبقاو غير نصومو حنا وما نبقاوش نخسرو في الفلوس. بابا انت هنا وانا كنصحابك خارج، قالت لي ماما راك خارج. يلا لقيتيني غادي نخرج نقلب عليك برا. اش بغيتي؟ لاش تقلب عليا الحتروف الصباح هذا؟ شوف ما تجيش تخربق عليا بدوك الخبير ديالك على الصباح وتجي تطلع عليا الدم، الله يهديك. لا لا بابا علاش نطلع لك الدم؟ ماشي بغيت نقول لك بابا راه جاني الجوع. شنو جاك الجوع؟ تا غتبقى عاك تاكلو، غتسرط تسرط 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 العام كامل تعاد وما بين عليك والو، كتكبر عمر راسك وفي الاخر تدخل تخنزنا حنا، غتبقى تخلط كتبقى تخلط وفي الاخر تخلط لينا حنايا الريحة مع مخنا مع ما عرفتش غيقول فمي. بارك عليك، سير ارتاح شوية وريح المعدة ديالك. عاد كي ما يتخلط لك نخلط. بابا راه فيا الجوع، عاد شناهي فيا الجوع وما واكل والو، واصلا ما كناكلوش شي حاجة، يعني حنا بغينا عاد بيضات ولا شي حاجة، انا عارف ما عندكش. انت قلتيها، انا عارف ما عندكش، ومني ما عارف ما عنديش، لا جاي عندي ديك الساعة وفر على راسك وسير ضرب واحد النعسه ساعة ولا ساعتين ولا 3 ولا 10 كاع، والتفيق دوزتي النعاس وغتريح حتى المعدة ديالك ما غاديش تاكل، وراه مزيان مزيان تبقى خاوية راه صحية. صحية 10 السوايع. هذيك الساعة ملي يمشي الناس سير جيب واحد الكفن بيض ولويني فيه نيت وديني للقبر. ما كاينلاش. بغيت نعرف واحد الحاجة، واش انت ماشي ولدك انا؟ كاين شي واحد كيخلي ولده بالجوع؟ كاين. شكون؟ انا غنخلي بوك بالجوع اصلا. لا جي عندي، انا راه صايم، ومني كنكون صايم كنكون معصب، وانت جيتي باغي تفرقع ليا المرة. راه انا شوف راه اليوم شحال المغرب شحال بقى ليه، راه شحال الساعة دابا؟ 10، 10:15، وشحال بقى ليه؟ راه العشية ها هو غيأذن. سير صبر، سير صبر. انت صايم؟ هاولكم هي صايمه وانت صايم، ودرتوها بيا انا، بغيتو تصيدوني تصوموني معاكم صحة ابدا. اش صايمين بعدا؟ اش من كاين شي عيد، كاين شي عواشر؟ ايها وليتي كاينين الايامات البيض، عرفتيهم؟ انت بغيت نعرف واحد القضية، انت شتك ما كتصليش عاد كتصوم. كيفاش؟ الصيام حلال والصلاة حرام ياك؟ سير الله يلقيها لك، يلا خرج عليا. واش انا غنبقى بالجوع على غيري؟ اخ على الى كي دايرة. اشنو قلتي الحتروف؟ ما قلت والو. مشي انا نتكا ليا شي شوية، واخا سويعه ولا ساعتين حتى 3 كاع، نهرسو على هاد الجوع هذا. يلا سيروا في حالكم نتوما حاضرين التحنزيز، عندكم ما يدار، راه اب ولدو بنادم يدخل الشبوقات. يلا تلاحوا.